اوف يا الله، قضيت عمري بس افرك البزازين، ما القى لي شغله منا منا. ولشوك فيتي. اوه وقتك تعطل وجدت المدارس. هسه افتريت المحلات كلها بالسوق ما لقيت مصلى، فلاسال الرسول بلكتي يعرف مصلى. يا الله شو الحديقة يوميا متوسخه. لا هلا رسول. هلا هلا عسل. تعرف مصلح باسكلات؟ ماشيين مال الطباخات؟ ايش بيك؟ ما تسمع؟ اطرش وقاعد اقول لك مصلح مال باسكلات. سيارات؟ لا دا شقاويات. باسكلات؟ ليش ما اسوي نفسي انا اشتغل بالباسكلات؟ واخذها خطه لانه هالفترة شغل ماكو. عيني انا كنت قبل اشتغل بالباسكلات والمعدات هسه موجودات. خوش تعال سوي لي اياه. سوي لك اياه؟ اول شيء خل افحصه. يا الله انا ما اعرف اصلح باسكلات. احسن شيء دخل اشتري من عندها ب 5000 وابيعها ب 25. لك شنو من ذكاء شاعر الرسول. عيني هذا باسكلك منتهية صلاحيته. منتهية صلاحيته؟ اي راد له جامه وسينكار، بعد كل شيء راد له. عيني باعك ايش تختارين؟ الخمسة لو 2000؟ ال 2000 شنو؟ هو هذا الجرس ب 25. عيني لا تحمين علينا، هات عمي خمسة وروح يلا يلا. اويلي والله قطيت قطة. اوه هسه وقتك تعطل علي. اي والله هذا خوش مصلح، هلا روح له. يا الله هسه هذا ما عندي معدات، شلون قهر مال الله. السلام عليكم حبيبي. حبيبي وعليكم السلام. تصلح؟ ها تعال تعال. ها حبيبي. ابوك هنا. هسه هذا لازم هم قطة. شلونك حبيبي؟ هلا حبيبي. حبيبي تصلح باسكلات؟ حبيبي انا ما اصلح باسكلات، بس اعرف لك هذا الباسكل، هذا باسكلك منتهي صلاحيته. اشرح لي. اشرح لك شنو؟ اول شيء الجرس، هاي وحده. اثنين دباع ال cushion صاير فيه. ثلاثة باع الزنجيل، الزنجيل قبل منتهي. أربعة باع هذا والله ما ادري نسيت اسمه. فالمهم حبيبي انصحك نصيحة ذبه. تشتري من عندي؟ ب 2000. يلا بيع. يا هاي احلى 2000 حبيبي. تدلل. اشكرك حبيبي. يا حبيبي bye bye. والله ضحكت علي، هو الباسكل كل شيء ما فيه، هذا يسوى له اقل شيء 150,000 لو 200,000 بالعدل. يلا هاي سيارك اليومية عطلانه، مرة بدل المحرك، مرة بدل الزيت، شنو السالفة؟ اليوم جاني احلى باسكلين، هذا راح ابيعه ب 10,000 وهذا 100,000، بس انا بالساعة اقول 100,000 و 10,000، يجوز يشتروا من عندي ب 50. ولك وعموما انت خوش معدات. اليوم راح اصلحك، اليوم انت يمي. ها مؤمن شلونك؟ مؤمن مؤمن لك قاعد يصلحك، صدق روح روح. خل ابوك المعدات، يلا خلفني. 1 2 3 فلت.